السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير. كنشكركم بزاف بزاف، وما تنساوش تدعمونا وتساعدونا باش نزيدو اكثر للقدام. غادي نديرو اليوم واحد الحلوه ديال الكاوكاو، غريبه ديال الكاوكاو، كتجي زوينه وسهله واقتصاديه وناجحه 100%. كتجي مطبقه، كتجي زوينه. انا خديت هنا نص كيلو ديال الكاوكاو ولا الفول السوداني، نص كيلو. طحنته لهذا الشكل هذا، طحنته بالقشره ديالو. انا خديت داك الكاوكاو الرومي ماشي البلدي، هذا داك اللي كبير. عندي نص كيلو ديال الكاوكاو، عندي كاس ديال الكوك، عندي واحد الساشي د الخماره ديال 15، ما نديروش كله، غادي ندير غير نص منه. عندي شويه د الكركاع مزيان، كيبقى اختياري، اللي بغى يدير الكاوكاو، اللي بغى يدير اللوز، اي حاجه. عندي واحد نص معلقه صغيره ديال القرفه، واحد القبيصه د الملح، نص كاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده. اللي بغى يطحن مع كاوكاو، فاش يكون كيطحن الكاوكاو يطحن مع سنيده. عندي جوج معالق ديال الكوفيسور د المشماش، عندي جوج البيضات باش نجمع الخليط، وعندي السكر كلاصي نوعيه جيده، يكون شي سكر كلاصي اللي زوين. انا كنستعمل هاد الماركه، هذا زوين ديال الحلويات. واللي عنده السكر العادي يقدر يزيد فيه النشا، يزيد شي جوج معالق النشا باش كيجي زوين. غادي نبداو على بركه الله. نضيف هاد معلقه القرفه مع شويه الملحه، ندير الكوك، كيعطي واحد اللذه زوينه مع هاد غريبه، كيجي زوين. ندير هاد نص كاس الزيت، زيت سنيده، الجو راه بارد، تما غير كتلصق. غادي نزيد هاد المربى المشماش، غادي نخلط هاد السنيده وهاد الكوبيسي اللي درتو، هاد النواشف هادو. كتجي لذيذه هاد الغريبه بداك المذاق الكوك مع الكاوكاو. انا الكاوكاو راني ما حمرتوش، هادي كنخلط كلشي. معي كنزيد واحد المعلقه د الخماره، غادي نضيف البيض. عندي جوج بيضات ونقدر نزيد، راه كبار. انا هنا راني زدت واحد البيضه، هاد نص كيلو هذاك الكاس كوك خداو لي 3 البيضات، راني زدت وحده. كتشوفوا الخليط راه خفيف، بيني راه كيشرب شويه، غادي يقصح. شوفوا معايا، من بعد ما خلطناه دابا كله غادي نغطيه ونخليه يرتاح واحد 6 دقائق ونوليو. من بعد ما خلينا واحد 6 ديال الدقائق، هاد الكاوكاو راه شرب دابا، كتشوفوا راه قصاح. انا خديت شويه ديال الماء الزاهر درتو هنا بيه باش غادي نبقاو في الزكيدي بهاد الطريقه هادي. وكنشكلو على شكل غريبه، وكنديروها في هاد السكر كلاصي. اللي بغى يدير غير الماء عادي يقدر يدير، اما الزهر كيعطيه ريحه زوينه، كيعطي ريحه زوينه للحلوه ديالنا. كتجي معلكه هاد الحلوه. عندي واحد الصينيه مفرشه بورق الزبده باش ما تلصقناش الغريبه ديالنا. كناخذ الغريبه كندير فيها السكر مزيان باش كدير السكر كلاصي بهذا الشكل هذا. كنبدا نستفها في اللاطه اللي غتدخل الفران.
كتجي ناجحه هاد الغريبه، تبعوا المراحل. شويه الماء الزهر كنستمر. اللي بغى يديرها يزوقها شويه، نوريكم واحد الطريقه سهله. كناخدو الغريبه ديالنا بعد ما كندوزها في السكر كلاصي، كنشدو شي معلقه كندرس بها السكر، كنبقاو نمشيو بهكذا في الاتجاهات هادو. كتجي بحال شي وريضه، شوفوا ولا موس اللي متوفر هكذا. كنزيدو على السكر كلاصي. ضروري يكون فيها السكر كلاصي، دهز مزيان سكر كلاصي. كتجي زوينه في الشكل على شكل وريضه. وكنستمر بهاد الطريقه حتى كنكمل الكميه اللي عندي دابا، ونوليو نتلاقاو من بعد ما نكمل. ومن بعد ما كملت الغريبه ديالنا بالتشكيل، دابا غادي نزوقها. انا خصها ندير لها الكركاع، واللي بغى يدير الكاوكاو يمكن ديروا الكاوكاو ولا اللوز اللي متوفر. التزيين كيبقى اختياري. دابا بحيث راني كنزينها، الفران راه عندي سخون، ضروري ندخلوها للفران نقصوا العافيه، متكونش العافيه مجهده. ما نضغطوش عليها فاش نكونوا كنزينوها، سيره باقا غادي تسيح فاش تدخل الفران. ونحطوهم متباعدين، ما يكونوش متقاربين. صافي من بعد ما كملت التزيين غادي ندخلها للفران ونقص لها العافيه تكون مهيله، ندخلها من الفوق ونقص لها العافيه حتى تبدا تشق ونبطها، ونوليو نتلاقاو من بعد ما طيب. الغريبه ديالنا من بعد ما كطيب انا خرجتها من الفران، كتشوف كي كتجي مشقه كلها، كتشوفوا كتجي فنه طالعه مشقه. انا بغيت نديرها كبيره، واللي بغى ينقص من الحجم ديالها يديرها صغيره يقدر يديرها صغيره. كتجي معلكه، نخليوها حتى تبرد عاد نقدروا نحيدوها من الصينيه باش ما كتهرش. كتشوفوا كيفاش كتجي، ما كنخليوهاش بزاف في الفران باش ما كتنشفش. غير كتشد راسها، كتشوف انا ما محمره ما والو، غير كتشد راسها ونهبطوها لتحت شويه صافي باش ما كتجيناش قاصحه. كتشوفوا داك السكر كلاصي راه شاد عليها مزيان.
وغادي نديرها في طبق التقديم ونوليو نطلق. صافي من بعد ما وجدتها كتشوفوا كيفاش كتجي رائعه. وكنتمنى لكم تخليونا التعاليق الزوينين، تساعدونا بالبارطاج، تبارطاجيو الفيديو باش نوصلوا لاكبر عدد. وهذا هو الفيديو اليوم، كتشوفوا كيفاش كتجي معلكه ورطبه، ما كتخلوهاش بزاف في الفران باش ما تنشفش. تمعلك هاد الغريبه فنه كتجي بالمذاق ديال الكوك. كنتمنى لكم تجربوها، وكنشكركم بزاف بزاف. كنتمنى لكم تخلونا التعاليق، والى فيديو قادم ان شاء الله.